مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. معكم ام سلامه للطبخ والحلويات. اليوم على بركة الله راح نشوفوا فيديو مختلف يعني عن الحلويات وعن الطبخ. الفيديو تاعنا اليوم يعني تحويسه ولا جولة في ولاية سعيدة، يعني مسبح، هذا المسبح في حمام ربي. يعني هنا ولاية تاعنا معروفة بالحمامات المعدنية، منها حمام سيدي عيسى وحمام ربي. يعني كي نقولوا ولاية سعيدة الناس كاع، يعني كاع الولايات يعرفوا باللي ولايتنا معروفة بالحمامات المعدنية. يعني هنا عندنا حمام ربي، الناس في الشتاء وفي الفصول الاخرى يعني يروحوا يحموا حمام، لانه هذا الماء تاعو ماء معدني، يعني يجي سخون من عند ربي. وسبق واني حطيت فيديو على الحمام، ولكن هذه الخطرة حطيت لكم فيديو على مسبح حمام ربي. يعني في الجهة اليمنى، يعني كي نجوا لحمام ربي كاين اولا ندخلوا الحمامات اللي حاب يحمم، ما في الصيف، في فصل الصيف كاين الحمامات. من بعد تزيد تمشيو شوية، يعني كاين اوتيل حمام ربي. في هذا الاوتيل كما راكم تشوفوا هذا فندق، في هذا الفندق عنده مسبحين، مسبح للكبار ومسبح للصغار، يعني deux piscines. كما نهار اليوم جينا malheureusement كانت la piscine تاع الكبار مازال ما تعمرتش، يعني كانوا مفرغينها وغاسلينها ويعمروا فيها. مالا ولد اختي زعف، يعني زعف قنط، ما خلصنا ما والو، قال لك ما نعومش في تاع الصغار. واش قلنا؟ قلنا خلاص، كلينا اللي شربنا les panachés. هاد ال panaché هنا عندهم 15 mille، يعني يجي ذوق الليمون، بنين panaché عندهم. يعني الدخلة باطل، sauf اذا حبوا واحد من ولادك ولا ولادك يعوموا. راح نخبر لكم يعني التفاصيل. كما راكم تشوفوا هنايا انا ديت ثلاثة كرواسون، وهي ممنوع تدخلي الاكل، ولكن انا دخلته في ال panier تاعي ما فاقوش. كنت ما شربتش لاتاي في الدار مع العائلة، جاو مع عائلتي جينا، قلت خلاص ندي لاتاي كرواسون، يعني ما فاقوش بينا. كوموندينا les panachés كما قلت لكم، ورانا نشربوا في لاتاي تاعنا ونستمتعوا. والدخله كما قلت لكم باطل، يعني ما تخلصوش، لانه فيها كافيتيريا وفيها بيتزيريا. كما قلت لكم قعدنا، من بعد واحد السيدة جابت لي ولدها صغير، قالت لي لا تشديهولي راح نلعب نحي لولادي الاخرين ونلعبهم في la piscine. قلت لها انا ماذا بيا. شوفوا ما شاء الله ولد هذا في عمره 6 اشهر، قعد عندي راقد، يعني كاع ما ناضش. جات قالت لي عطيولي ندي، قلت لها لا ماذا بيا انا نشدهولك. شديته حوالي هكاك نصف ساعة ولا تقريب ساعة، لعبت ولادها وانا شاده هذا الولد. ما شاء الله ربي يحفظه ان شاء الله الوالدة تاعو. يعني قعد عندي ولد اختي ايضا، قعد كي شافني رافده الولد جا عندي نيشان، يعني قدامي. سبحان الله الصغار يبغوا الصغار. وهذا اليوم الثاني، يعني اليوم اللي وريت لكم قبيلة كانت la piscine الكبيرة ما كانش معمره. من بعد زدنا نهار وعاودنا ولينا كي تعمرت la piscine مع اللي كانت نقية. هي العائلة يعني ولد اختي قلنا له لازم تعوم فيها كي تكون نقية الغدوه من داك. كما قلت لكم الصغار يخلصوا 60,000، يعني 60,000، والكبار يخلصوا 100,000، يعني واحد كبير 100,000 والصغير 60,000. التوقيت كما قلت لكم عندهم من الصباح حتى ل4 تاع العشية دايرينها les jeunes يعوموا، يعني دايرينهم بالسوايع، كل واحد حوالي 4 ساعات ولا ساعتين، كل واحد السعر تاعها. انا السعر اللي جبته لكم تاع العائلات، يعني من 4 تاع العشية حتى 10 تاع الليل. هذه من 4 تاع العشية ل10 تاع الليل، يعني تدخلي ولادك يعوموا، 60,000 للولد والكبير 100,000. يحبوا يعوموا النساء الكبار، يحبوا يعني الآباء، كما هكا الإخوة ولا ولادك يعوموا عادي. تلبسي مايو حجاب تروحي تدوشي، عندهم دوش، كي دوش البنات وحده ودوش الولاد وحده، يعني تدوشي، ها راه ال douche en face، دوشي ومن بعد تدخلي وتعومي. هذا هو التوقيت، وتقعدوا حتى لليل. شوفوا ما شاء الله النظرة شابه. شوفوا même هذه قلت لكم زوج خطرات حنا نجو على بعض. فارغة. شوفي من جهة الكبار، لانه العائلات كنت راه جايبين الصغار يقعدوا من جهة la piscine الصغيرة باش يعسوا ولادهم، وحنا قعدنا من جهة الكبيرة puisque ولد اختي يعني يعوم في الكبيرة. و même les maîtres-nageurs كاين، يعني ما تخافيش على ولادك. الدعوة نقية. علاه قعدت نقية؟ لانه هاد la piscine شادها privé واقف عليها، حنا قاعدين تما هو يدور على الخدامة، يدور على يعني واقف عليها ما شاء الله. même les serveurs، les serveuses يعني واقفين على خدمتهم، حتى حاجة ما مرمية في الارض. يعني عندهم واحد les appareils يرفدوا بهم النفايات على اللي يكونوا راميينهم. يعني قلت لكم نقية والله، الماء تاعها ما شاء الله، يعني كل وقت يبدلوا، واصلا عندهم واحد الشبكة كل خطره يصفوا، يعني كل خطره يرفدوا كش حاجة ولا شعره ولا يرفدوها بواحد l'appareil تاعهم. لكم ما شاء الله قاعدة قعدناها والله تحسبي كاع ماناش في سعيدة. قلت لهم شوفوا هاي المياه المعدنية سعيدة، اوتيل فندق للمياه المعدنية، يعني هنا فيها مياه معدنية معالجة بالمياه المعدنية. فيها أيضا من الجهة الأخرى فيها les massages للكبار اللي يرسلوهم يحبوا يديروا les massages. يعني كونش نقول لكم même بلادنا ما شاء الله عليها شابة، عندنا les endroits شابين، غير حنا مازال ما اكتشفناهم. بالوقت راح نكتشفوهم مع بعض انا وياكم باذن الله. يعني نهار فوتناه دراري même يشبعوا يعني la piscine، يشبعوا مع السخانه كانت في بلادنا، يعني احسن من البحر. راكم عارفين ال programme تاع البحر شوية صعيب، البحر من جهتنا حنا في ولاية سعيدة بعيد علينا بزاف. يعني من الافضل تروحي هكا la piscine، نظرة شابة يعني وشوي وبرد الحال، يعني ماشي كيما البحر السخانة وكعم الرملة. هنا أيضا الدراري يبدلوا جو. من بعد الحق وقت الليل، يعني عندهم يوم الخميس والجمعة والسبت عندهم فرقة موسيقية تبدا من 7 تاع العشية حتى 10 تاع الليل، يعني يديروا موسيقى يغنوا، يعني وانتوما ودراري راهم يعوموا عندهم، ولكن 3 أيام في الأسبوع، يعني قلت لكم الخميس والجمعة والسبت. اللي راهي حابة تروح بهذا ال week-end تصيب يعني الموسيقى، واللي راها ملتزمة يعني وما تحبش الموسيقى تروح في الأيام الأخرى، يعني الحد الاثنين 3 الأربعة ما فيش موسيقى، يعني غير يعوموا ويخلصوا يعني وكيما هكذا، ويجي الليل 10 تاع الليل تحبس la piscine. ولكن احنا رحنا في وقت يعني نهاية الأسبوع، يعني في ال week-end لقينا الموسيقى، يعني يجيبوا فرقة موسيقية على 7 تاع العشية ويغنوا غناء شعبي، يعني حاجة نقية وغنى شعبي وغنى تاع بكري، ماشي يعني الراي ولا الدعوة مخلطة. يقعدوا les familles في بلايصهم والدراري راهم يعوموا وراكي تسمعي أغاني شعبية يعني. وهذا هو نهار تاع اليوم، يعني فوتناه رائع، قعدنا حتى 10 تاع الليل، شبعوا يعني اللي كانوا معايا العائلة وعاموا يعني حتى ما قدروش حتى شبعوا يعني la piscine. وحنا ايضا شبعنا تحويس، يعني نظرة قعدت انا قعدنا مع العائلة، هدرنا قصرنا يعني شللنا عينينا. هذا هو الانسان، معليش لا بغى بحاجة قليلة، يعني ماشي شرط يحوس في بلاد واحدة اخرى يبدل بلاده، ولكن نفس الولاية ونفس البلد راح يكون فيها مناظر يعني بلايص شابين كيما هادو. ان شاء الله دوك نولي خط على خطر نخرج لكم في بلايص شابين يعني في الولايات تاعنا. نتمنى هالفيديو كان نال اعجابكم، وما تنساونيش خواتاتي ب j'aime وتعليق شباب من عندكم، والاشتراك اللي مازال ما اشتركتش. ودمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.